النهاردة هنتكلم عن فنانة سينمائية اتجوزت من الجن وحملت منه. لو عايزين تعرفوا ايه قصتها بالظبط خليكم معايا لنهاية الفيديو ويلا بينا نبتدي. من أغرب القصص اللي ممكن تقراها عن ممثلة اسمها لطيفة نظمي. لطيفة اتولدت في 6 ديسمبر سنة 1898 في أسرة فقيرة في قرية من قرى دمياط. أبوها كان شغال في الصيد وأجره يدوب كان بيكفيهم أكل وشرب. لطيفة ما كملتش تعليم بسبب الفقر، ولكن قدرت إنها تعلم نفسها عن طريق قراية المجلات القديمة اللي كانت مكتوبة باللغة الإنجليزية لحد ما قدرت تتعلم الإنجليزي بإتقان. لطيفة كانت بتحلم إنها تكون فنانة مشهورة، لكن ده ما كانش هيحصل طول ما هي في قريتها في دمياط. فعشان كده سافرت للقاهرة وهي صغيرة وعاشت مع خالها الفقير اللي كان عنده 10 أطفال. ولما عاشت معاهم حست بالمعاناة اللي كانوا عايشين فيها زي ما كانت عايشة مع أبوها في الفقر بالظبط. فقررت لطيفة إنها تساعد مرات خالها في تربية العيال وكمان عشان تعمل بلقمتها. لطيفة زي ما قلنا كانت بتحب تقرأ المجلات، وفي يوم لقت إعلان للفنان عزيز عيد بيبحث عن فنانات يشتغلوا معاه في مسرحية جديدة ليه. فقررت لطيفة إنها تقدم في المسابقة دي، وفعلا نجحت في المسابقة والاختيار وقع عليها واشتغلت في أول مسرحية ليها، ومن هنا كان طريقها للفن. اشتغلت لطيفة في أكتر من مسرحية لحد ما شافها الفنان الكبير يوسف وهبي وأعجب جدا بموهبتها وقرر يضمها لفريقه التمثيلي. واشتغلت لطيفة مع الفنان يوسف وهبي في مسرحيات وأفلام كتير وأجرها بدأ يعلى أكتر وأكتر. واشترت لطيفة شقة خاصة بيها في عمارة في وسط البلد، وقسمت أجرها على 3، نص لخالها والنص التاني لأبوها وأمها في دمياط والنص التالت ليها. لطيفة خلاص الحظ لعب معاها، لكن للأسف ما كانتش تعرف إن منتظرها مصير مرعب جدا في الشقة اللي اشترتها. لطيفة في يوم كانت راجعة من شغلها الصبح فقابلت واحد بيحاول يفتح شقته، ومن هنا حصل حوار بينهم وتعرفت عليه وكان دكتور وأعجب بيها وهي كمان أعجبت بيه، والإعجاب اتحول لجواز بسرعة. جوزها الدكتور كان شخص غريب جدا، كان طول الليل مش موجود في البيت وما بيرجعش غير في النهار. وأصلا لطيفة ما كانتش مهتمة بده لأنها كانت مشغولة جدا بشغلها، لكن لما كانوا بيتقابلوا صدفة بالنهار كانت بتسأله طول النهار قاعد ليه في البيت وطول الليل مختفي، فكان بيقول لها إنه مشغول في شغله وأوقات كتير كان بيبات في شغله، لحد ما اختفى جوزها لأسبوعين كاملين ومرجعش خالص. فقررت لطيفة إنها تسأل عليه، بس هتسأل عنه فين وهي أصلا ما تعرفلوش مكان شغل. سألت في المستشفيات عن اسمه وما لقيتش أي حد باسم جوزها في ولا مستشفى من مستشفيات القاهرة. ولما لطيفة ما لقيتش ليه أثر قررت إنها تدخل مكتبه اللي كان على طول مقفول ومحدش بيدخله غيره. ولما دخلت وفضلت تدور لقت درج المكتب مقفول، فقررت إنها تكسره. ولما كسرته لقت اللي ما كانتش يخطر على بالها أبدا، لقت ورق كتير مكتوب فيه كلام غريب جدا أشبه بالتعاويذ السحرية، ولقت كمان لستة بأسماء ستات كتير جدا وعناوينهم. فبدأت لطيفة إنها تسأل وتدور على الستات دول فين. فكانت الصدمة، كانت لطيفة كل ما تدور على ست من دول وتوصل لعنوانها تلاقيها ماتت مقتولة. لطيفة حرفيا اتصدمت ومبقتش عارفة تعمل ايه ولا كانت تعرف هي كانت عايشة مع مين أصلا. لطيفة ما لقيتش حل غير إنها تحكي اللي حصل ده كله لواحدة صاحبتها، ولما حكت لها قالت لها يلا بينا نروح لشيخ ونشوف ايه حكاية الورق ده اللي لقيتيه في مكتبه. ولما راحوا للشيخ وشاف الورق ده قال لهم إن اللي مكتوب في الورق ده طلاسم لسحر أسود وطلاسم خطيرة جدا كمان، رسوم من عالم الجن، واللي كاتبها جن قوي جدا وحذرها من التعامل معاه لأنه هيأذيها ومش هيسيبها غير وهي مقتولة. وكمان قال لها إن النوع ده من الجن بيخاف من حاجتين، الليل وصوت الأذان، وعشان كده ما كانش بيظهر غير بالنهار وبيختفي بالليل.
فلطيفة قالت للشيخ ده إن صاحب الطلاسم ده جوزها، اتجوزته من فترة صغيرة وما كانش بيظهر غير بالنهار وبيختفي بالليل. فالشيخ قال لها إنها لازم تنفد بجلدها منه، لأن جوزها جن ومش هيسيبها غير وهي ميتة مقتولة، زي ما عمل في الستات اللي كان مكتوب أسمائهم في الليستة اللي لقيتيها في مكتبه. دول كلهم ستات اتجوزهم وقتلهم، ومصيرك هيكون زيهم. لطيفة سمعت الكلام ده وراحت على طول على الفنان يوسف وهبي وحكت له كل حاجة حصلت. فأخدها يوسف وهبي وراحوا للشرطة يبلغوا، لكن الشرطة ما قدرتش تساعدهم في حاجة. فلطيفة روحت بيتها واشترت اسطوانات قرآن كريم وشغلتها في البيت كله، وفضلت مستنية مصيرها لحد ما في يوم ظهر جوزها الدكتور، واكتشف لما ظهر إنها فتحت درج مكتبه وكشفته، وهنا هجم عليها عشان يقتلها. بس لطيفة جريت وشغلت الأذان، وفعلا أول ما شغلته حصل لجوزها حالة غريبة من الثبات وما قدرش يتحرك من مكانه. استغلت لطيفة الموقف ده وضربته على دماغه فوقع على الأرض، وراحت كلمت على طول الفنان يوسف وهبي اللي جه ومعاه البوليس اللي قبض على جوزها، واللي طلع مريض نفسي وقاتل متسلسل، قتل كتير من الستات وهرب من مستشفى المجانين. ولكن الصدمة بقى إن لطيفة بعد فترة من القبض على جوزها المجنون تعبت، ولما كشفت عرفت إنها حامل، وطبعا قررت إنها تتخلص من الجنين ده، وللأسف ما قدرتش إنها تعمل كده، فما كانش قدامها غير إنها تسيبه. ولما ولدت الطفل كان الطفل مشوه ومات على طول أول ما اتولد. بعدها حصل للطيفة حالة اكتئاب ودخلت مستشفى المجانين وماتت وهي في الأربعينات من عمرها. مأساة عاشتها الفنانة لطيفة نظمي اللي كانت موهوبة جدا وكان منتظرها شهرة كبيرة في عالم الفن، لكن كل ده ما حصلش بسبب جوزها اللي محدش يعرف هل ده كان جن فعلا ولا كان ساحر وقاتل متسلسل ولا كان حد مجنون. الحكاية دي كتبها الفنان يوسف وهبي في مذكراته، لأنه كان أقرب حد للطيفة نظمي اللي ماتت في سن الأربعينات وفي عز مجدها بعد ما جالها حالة من الاكتئاب. وبس كده، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.